اول ما اشتريتها ستوتي. اي. انا وجهالي. ماشي. ركبوا بالبلدية. ها؟ اي. اي كمل كمل. رسم. اي. اباه ابوهم جاكي. خلاص. وانا اعطيتها نمرة واحد وطيتها بنزين. خلاص. وهي شعرت. وهاي الطينة ويها. ها؟ اي. والوالد فزعت عليه. لا والله. وطلعوني من الجو ستوتي. والله. اي. وركبوا صلخها. والله. والتالي قلت لهم خلي يجي المرور يخططها. طلع تخطيط. على من يطلع تخطيط؟ ها؟ على من؟ قلت لهم غير قلبك؟ قال شنو على من يطلع؟ على القاع. ما ادري. جن موقف قاب مرة من فوق الجسر سابع صار في طالع من دم. بيها اجتني كروه. وين؟ ايش بالسراحه. اي. حمل مال حشيش بيها الجو حار. لا والله. والله. رحت انا وديت الدرب للسراحه. اي. بعد الجو حار وانا حارة راسا نزعت هدومي دبيت شيء زرق. ما نزلت على كيفي. زرق. زرق. وهاي مشلفاي اكو كذمه حربايه. راسا قام يفور الدم. والوالد فزعت عليه. طلعوني قال سويت بروحه؟ لا والله. والله مثل ما لبست الدداسه هذي هم يلبسونها عادي انا لبستها بالمقلوب. هاي عربانه ما كان طيارات مثل هاي مال المدرعه. اي. وصعدتها ما كان هاي صعدها بالعرض. اي. من قد هاي مو يفور الدم قبل صعدتها. هذا غير موقف هذا. انت ليش ما رحت بالجهاد شاركت بالجهاد؟ سوي الجهاد ما هم هاي متطوعين قال السيد جهاد. اي. هم سجلنا سامينا. اي. ما طلع. ليش عتب؟ ما ادري. هسه لا يقول لك تروح. اي اروح. عتب. اي. لا والله. شنو سلاحك انت تحمل؟ انا كنت صنفي مدفعي. اي خوش صنف. اي. مدفعية؟ مدفعية. يعني هسه انت يعطونك مدفعية عادي تقدر؟ اي عادي. لا والله. تلعب بين طوبة. تلعب بين طوبة. قاتل. اي. تقدر تحقق انتصارات؟ ان شاء الله. شو تسوي يعني بيهم؟ ها؟ شو تسوي بيهم؟ شو تقول للدواعش؟ دواعش. اي. الله يبليهم. اي. والله ينتقم منهم. اي. شي نزل العراق. ايش تطلب من الحكومة هاي الجديدة؟ اطلب من الحكومة الجديدة يكون النصر. ها؟ اطلب من الحكومة الجديدة. اي. النصر. النصر والسلام. اي. بعد. هاي. شنو تتمنى تصير عندك؟ تتمنى؟ اتمنى اكون استقر. اي. ويصير باحوال. اي. تصير اموري زينة. اي. بعد. هاي. من العراق شو يصير؟ ها؟ العراق. العراق اي. اتمنى يصير بخير. اي. جيتك هاي الكربله شنو مناسبة ايش؟ والله على طلب العيشة. اي. ايوه. ما حصلت اللجوء؟ اللجوء ماكو. ليش عجب؟ ما ادري بعد. وهسه شنو موقفك؟ ها؟ الموقف. يا موقف. يعني من حياتك هاي باقي ايش راح تسوي؟ والله هذا محتار. يعني؟ محتار. يعني ايش راح تسوي؟ شو اسوي؟ اوفى؟ ايش راح تسوي؟ ها؟ ايش راح تسوي؟ كل شيء ما اسوي. بنهاية هذا اللقاء شو تحب تقول؟ تشكر من؟ تقدم شيء؟ اهني الشعب العراقي. اي. واهني الأمة الإسلامية. اي. وعلى رأسها السيد علي السيستاني حفظ الله ورعاه. جيد. وضام ظله. جيد. ما تحب تشكر واحد يعني فادك ساعدك بشيء؟ والله الحمد لله رب العالمين. ها؟ ما عندي شيء بعد. ما تحب تشكر واحد؟ لا. واحد تحب تدعي عليه يسوي لك شيء يضوجك؟ لا، ياكل لا. حقك؟ الحمد لله. وش لما تضوج انا مخلي يم الله. ما عندك شيء ويا اي واحد؟ ما عندي. الحمد لله. نيتك صافية؟ نيتي صافية. تثبت؟ ها اثبت. ما ياخذ شيء. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. شكرا جزيلا. اخوكم قدم. اخوكم علي حسين علوان من قضاء الشوايف. ارحب بكم وشكرا. شكرا.